بلشت اشيل النوبه تراب النوبه تراب طلعت هي الطفله وبلش عادي يبكي كان فوق التراب هيك شبر يعني فوقه وانا شلته كان لسه على الحبل السري موجود فطلعت الموس وقطعته انا ناولته لابن عمي قلت له خذها على السياره بسرعه وهي صارت يعني وحده من اولادي يعني يعني بنت لإلي يعني ما ما هي من اولادي وراح تكون كمان اغلى من اولاد لانه هي ظلت ذكرى من ابوها وامها واخواتها يعني